شيكا باهر حلو يلعبها لهاشم حلوه لفراس وبيعدي طلع غلط مسعود وهيلم فراس وبيلعبها جوه جول جوه جول جول فعلها التونسي يعيشك يعيشك يا فراس يا شوار حلوه في مساحه مشي واحمد مسعود ايه الحكايه كان مستني صفاره النهايه طلع غلط من جوله ويا اصفار للملعب جماهير الاسماعيلي يلا هيس يلا افرح حلوه من فراس شوار حلوه لسه كابتن ميدو بيقول لهم يلا رجاله وكويسه رجاله وقلت اهميه الجزء المعنوي والنفسي فراس شوات واحده كده حلوه بخطا من احمد مسعود يلموا لمه حلوه بص الكره اتلعبت ازاي اسيست حلو يا محمد يا حسن يا لعيب يا راعي يا محمد يا حسن ادي فراس لمه حلوه وبيلعبها ببطن رجله جميله تتهادى داخل شباك طلاع الجيش هدف جميل للدراويش هو دي السامبا وهو دي البرازيل بيفتكروا بيجي لهم الذاكره على فترات بتجيلهم الذاكره لعيب الاسماعيلي ان احنا الاسماعيلي بيقولوا نفسهم كده يعني ان احنا الاسماعيلي على فترات لكن بينسوا تاني حلوه حلوه نادي الاسماعيلي التعادل مع طلائع الجيش